السلام عليكم. عليكم السلام عمي، مية هلا. إيه، عمو حصل عندك شغل؟ ادري عمي، ايش عندك جاي من تدور عانوت؟ روح ويا هاي الناس اللي قاعد تكرف فلوس، روح شوفوا الاطباء اللي قاعد يكرفون ملايين واحنا اللي متفاليس. روح شوفهم عمارات وجكسارات. ترى سفينة وبولسي. لا حبيبي لا، انا قاعد احكي بجديات. روح عمي روح، روح، ما عندنا شغل احنا. اي عاشت ايدك، شنو الخط هذا الحلو؟ عاشت ايدك، اهم شيء بشغلنا هي القطعة. تدلل استاذ تدلل. على راسي على راسي. الدكتور امير الامير سعر الفحص 50,000، نضمن لك العلاج، واذا ما تعالجت تاخذ ضعف فلوس الفحص. عاشت ايدك والله، عاشت ايدك. وايدك استاذ تدلل. تسلم تسلم. مضبوطة استاذ دكتور؟ مضبوطة، عاشت ايدك عاشت ايدك. تدلل. يلا دكتور حاسبنا حتى نروح. غير عندي فلوس من نستفتح بخير وتدلل. الله. خلينا نمشي شغلنا شوية وعلى راسي تدلل. تدلل حبيبي، اهلا وسهلا بك. صارت زحمة عليك. شلون دكتور دكتور؟ والله من فوق دكتور، بس من جوا ساير ستوتي. لك صدق شلون؟ نسيتهم وجيت من برمودا، شنو الحل؟ مو مشكلة دكتور، عندي مطرون هسه اجيب لك اياه. يلا يا رجل اياه. كل دكتور بالموضوع. شلون نسيت؟ صار لك سنة ما فايز عليه، شو تفوز؟ هسه المشكلة مو هنا، كل ما تفوز عليه شاياتك عليه، حتى بالقهوة يطلبني 150 دينار، منين اسده؟ افيدك بشغله. شنو هي؟ اكو دكتور مسوي اعلان. ايش بيه؟ اكو دكتور مسوي اعلان، انا اقول لك ايش بيه. خال يقول لك اذا ما تعالجت انطيك ضعف فلوس الكشفيه. وين صاير هذا؟ انا اقول لك تعال. اي هو هذا. اسم الله اسم الله اسم الله. هاي عيادة؟ لا عيني بلا، شنو اعمام تشوف؟ اريد حجز. باسم منو؟ احمد حسين تابع. لا عيني يم الدكتور. الدكتور؟ تفضل. السلام عليكم دكتور. عليكم السلام، تفضل استريح. الله بالخير. الله بالخير. شو اسمك؟ احمد حسين كاظم. احمد حسين كاظم. حسين كاظم. حمود تفضل، من شنو تشتكي؟ والله يا دكتور. قبل لا تحكي، فهمت شروط العيادة شنو؟ ايه كشفيه 50. واذا ما تعالجت راح نعطيك ضعف المبلغ اللي دفعته. متفقين؟ okay. تفضل، من شنو تشتكي؟ والله عندي حاسه الذوق مفقودة. حاسه الذوق مفقودة؟ بسيطة. ما القى، يعني حاسس انه ما القى اي علاج به. هينة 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 وليدي هينة. يا الله. افتح لي حلقك. اكبر بعد. قول آه. آه. قول آه. آه. أقوى آه. آه. بعد. آه. آه. شنو جاي تغني؟ حبيبي جاي افحص تتدخل بشغلك، قول آه. آه. هينة هينة هينة. ما تتعالج انت داخل بالعيادة ما تتعالج، من جبت هذا الحكي؟ احنا كاتبين هنا. زيد؟ نعم دكتور. جيب لي علاج رقم 5. تتعالج وممنون. تاخذ العلاج. هذا علاجك، اخذ منه. نعم دكتور. اي اخذ منه، لا تطلع انت بتعافى منه. ليش؟ بنزين. اها الحمد لله والشكر. بنزين يعني عرفته بنزين. اي دكتور. اذا شنو؟ رجعت لك حاسه الذوق. ايدك على 50 وليدي. 50؟ اعطيني 50. عاد عرفت انه بنزين ومعافى ان شاء الله. اخذ علاجك وياك. الله ياك، محروس معافى ان شاء الله. هذا الشغل التمام. ندور شغل. الو، صدق تحكي كذب انت؟ هذا الدكتور ضحك عليه واخذ 50,000. هذا دزيتني عليه انت. السلام عليكم دكتور. عليكم السلام ورحمة الله، تفضلوا اليدي. الله بالخير. الله بالخير دكتور. تفضل، شنو اسمك؟ وين اتذكر دكتور؟ شنو انت تتذكر؟ ما اتذكر اسمي. يعني اكو واحد ما يتذكر اسمه؟ اي، مو فقد الذاكرة دكتور. فقدت الذاكرة؟ إي. يعني شلون فقدت الذاكرة؟ نمت، قعدت، فقد الذاكره، كل شيء ما اعرف بعد، كل شيء ما ادري. يعني لا حادث، لا احد ضربك، لا شيء؟ لا. بس يعني انت شكلك مو غريب علي، انا شايفك يعني مراجع قبل بساعة دي. دكتور، وين اتذكر انا؟ اي، يعني الذاكرة مالتك يعني هين علينا هين. دكتور، وداعتك كل شيء له خلاص، علاج خلاص، بالعيادة. دكتور. كل شيء له علاج هنا بالعيادة، انا احكي. ان شاء الله خير. شنو دكتور؟ يعني جاي اسوي لك، جاي افحص، شنو دكتور؟ وين جاي؟ ما تموت. شنو يا دكتور؟ اجيت بسيارتك الخاصة لو تاكسي؟ ما اتذكر دكتور. ما تتذكر. انا لله وانا اليه راجعون. هينا هينا وليدي هينا. لا تطلع من ان شاء الله. معافى. ان شاء الله صعبة دكتور. حبيبي، انت ما سامع باسمي؟ يعني العالم كله عرفه، كله عرف العيادة هاي. زيد. نعم دكتور. جيب لي العلاج رقم 5. دكتور، هم بنزين؟ يعني مو اقول لك انت مراجع يمي قبل بساعة، طبعا بنزين. دكتور، هذا بنزين. وانت هذا. تذكرت البنزين، يعني ذيك المرة ذاك المرة السابقة، ويعني رجعت لك الذاكرة ولله الحمد ومعافى ان شاء الله، وايدك على 50. 50. يعني رجعت لك الذاكرة، يعني ما بيه مزوار، يعني ما ناسي، راحت. اخذ العلاج، اخذ، اعطيك للسكرتير، اكو غيرك وين راح يجون. هذا الشغل تمام، الذاكرة مالته. دكتور، هذا جابوا شباب خلهم ساعتين انتظار وراحوا، ما اعرف وين. ها وصلنا دكتور؟ ايوه وليدي وصلت. وليد، ايش بيك مضروب؟ لا دكتور. ايه، ضاربتك سيارة؟ لا دكتور. داحشتك ستوتة؟ لا دكتور. لا دكتور، ايش فيها؟ ضربك بايسكل؟ لا دكتور. زين، واقع من الحجلة وانت صاعد عليها؟ لا دكتور. دكتور، انعميت، بعد ما اشوف. مو ليه تدري بك انعميت، مو مشكلة هنا. يعني ما اقدر اعالجك. والحل دكتور؟ الحل انهجم بيتي. يعني كنت تاخذ 100,000 مني حسب الشروط مال العيادة. انهجم بيتي. وليد، ارجع المعذرة، اني علاجك مو يمي. وهاي 100,000، واتمنى لك الصحة والعافية. دكتور، هاي 50 دكتور. ايش قد؟ 50. اعيد لك، خل اسمع. 50. الحمد لله والشكر يا رب. 50، يعني جاي يشوفن. مع الاسف. الحمد لله والشكر، يعني رجع لك النظر. اعطيني بعد 50 مال الكشفية. 50؟ اعطيني ال 50 اعطيتك اياها انا. هاي نظارات. في مساحة. الحمد لله والشكر. يعني عالجتك، رجعت لك حاسة الذوق، ورجعت لك الذاكرة، ورجعت لك النظر. الحمد لله والشكر. زيد. نعم دكتور. علاج رقم 5. لا وليدي، ما اريد علاج، اريدك تحلين الباب اليوم مال العيادة، او حنة مضبوطة وكثر لها. دكتور، عندي مقترح. تفضل. بدل ما كشفيتك 50، سويها 56.